عندنا جوج ديال الهرمونات، الا ضبطناهم نقدروا نحاربوا السمنه، ضغط الدم، الكوليسترول والسكري. شنو هما هاد الهرمونات؟ هاد جوج هرمونات اللي هما مهمين هو هرمون الانسولين، الهرمون الثاني الكورتيزول. هاد الجوج الا ضبطناهم فكونوا على يقين ان الصحة ديالنا تكون مزيانه، ما غاديش نعانيو من مشاكل صحيه، اعراض السكري واعراض الكوليسترول والسمنه والغده الدرقية والعديد من الامراض اللي هي مستعصيه. فنحاولوا نضبطوهم. باش غنضبطوهم؟ بالصيام المتقطع والاكل الصحي والنوم المبكر والمكملات الغذائية اللي صارت او اصبحت ضرورية في هذه الوقيته هذه، لان المكملات كيعاونونا على الفيتامينات اللي كندخلوها للجسم ديالنا، لان الاكل ديالنا ولا فقير من الفيتامينات، الاكل ديالنا ولا عامر بالمبيدات الحشريه في الخضروات وفي هرمونات في الدواجن ومعدل جيني في القمح وبزاف ديال الحوايج. فلذلك الجسم ديالنا محتاج مكملات غذائية باش نكونوا في صحة جيدة، والوقاية خير من العلاج. فلذلك صيام متقطع، مكملات غذائية، نمط اكل صحي مع النوم مبكر، هكا غادي نقدروا نرجعوا صحتنا وتبقى صحتنا زوينة ونتمتعوا بالصحة والعافية رغم كبر السن او صغر السن. لذلك اهتموا بهاد الجوج ديال الهرمونات.